راه من الاول خصك تعرف انها ليست لك، انما دورك فقط. انت au départ كتقول لا، راه واقيلا تقدر تكون شي حاجة après في المستقبل، راه ما غيكون والو، غتحصلها مع واحد اخر بالشهر. والخيانات دابا راه كاينه عبر المواقع التواصل الاجتماعي، فهمتي plan؟ تصور انت معاك و vraiment كيجيو les messages وال privé راه كدوز ليه كت traiter beaucoup des affaires، فهمتيني؟ يعني انت اي وحده تلاقيتي معاها عرف راسك انك راه ما غتفوتش مع واحد time، فهمتيني؟ و time is money، so انت وقتك خصو يكون غلا من رولكس. so انت فهمتي، في العلاقات خصك تكون relax. هادي عبد الهادي لعبه ثقيل، لعبه boss. وانا ما كنشجعش على العلاقات، يعني حبذا لو تمشي تخدم على راسك، احسن حاجة غدير في الحياه، حيت التويشيات هما مضيعة للوقت. وانت يا صديقي، بالنسبة لي انا كتجيني شوشره، رغي، كلام فارغ. هنا غنبقاو نغنيو الدويسك ديال جورج وصوف، كلام الناس لا بيقدم ولا بيأخر. وحتى التويشيه هضرتها زايدة ناقصه و bullshit، وتبقى كتناقش الخرافه. يعني حتى العلاقات دابا ما بقاوش لاعبين، والعلاقات كنتي كتدخل لهم على ود السيكو سيكو وكتشكل كخروف انت تعلب، راك vraiment ناقص رجوله، حيت انت باقي عاطي القداسة للمهبل السيكو سيكو، وكتعطيها قداسة automatiquement تولي ديك اللعبة كدير فيها بيطه باش تاخد واحد السيكو سيكو، يعني كتلهات كتجري في العلاقه. وهذا هو الاغواء الاخوان، فهمتيني؟ الحبة الحمراء بعيدة عن العالم ديال الفتيات، الحبة الحمراء عندها علاقة بالحقيقه. سواء انت فاش خديتي الحبة الحمراء باش تعرف الحقيقه، ماشي باش تدخل لعالم الفتيات وتبقى تطارد الفتيات وتبقى تابع هادي وكيفاش تقيمي مع هادي، اللعب الصحون، فهمتيني؟ وجاه العصبي وجاه لا، هادشي كامل bullshit. واللي سوق لك هاد ال concept على انه هو red pill راه vraiment انسان اغوائي، فهمتيني؟ هو exprès حشر red pill هنا، علاش؟ باش بنادم vraiment ما يكونش man، حيت انت اصلا الحبة خصها تفيقك من الغيبوبه. so wake up man، استيقظ من سباتك يا صديقي، راه مضحوك عليك شلا حوايج. نتوا راه انت راه دايز passage، دوز يا ودازت، فهمتيني؟ دابا خصك تنوض تخدم على راسك صديقي. عرف راسك انك ما خصكش تضيع وقتك مع شي حوثاله، فهمتيني؟ سطر معايا الحوثالات راه بزاف، فهمتي؟ بلا نهار يا صديقي توقف على رجليك وبغيتي كاع تعرف في راسك، قصد الدار كبيره، فهمتيني؟ وهذيك الاقلية اللي كاينه شوف انت وزارك، فهمتيني؟ ولكن l'essentiel دابا عندك خدمة مع راسك، سالي العلاقات تويشيات. راه قلت لك انت كاين ا وكاين بزاف plan A، plan B، plan C، ديما حاط الخيارات. و la plupart الاناث هما اللي كيديروا الوفره. ثق بيا الدراري، اصلا الوفرة غت déranger. تخيل ما تفيق الصباح تصيفط message لهادي ولهادي ولهادي ولهادي، شنو هذا؟ شنو هذا؟ شنو هو الوفره؟ فاش وفره؟ واش وفرة بقى تبدل؟ شنو الوفره؟ يعني يا صديقي vraiment هادشي bullshit. الوفرة والمال الوفير و projet واحد جوج واللي عنده باب الله يسدو عليه، هادي هي الوفره. الوفرة في اطار الفتيات، ثق بيا الفتيات كيجي من وراهم غير الصداع وغير المشاكل، surtout كانوا شي وحدين تفرعات، وانت بطبيعتها غتفرع لك راسك، غتفرع لك راسك. so كتبقى انت لك الصلاحية الكاملة واش باقي قابل على الهبال وغتصبى الهباله، حيت هي راه ما غتهداش، ديرها في بالك ما غتهداش. داكشي علاش هادشي vraiment كتلقى راسك كتجي حتى الليل كتنعس معاها والعيبات ودودو، الصباح كتلقاك هو شريتي في حالاتك، فهمتيني؟ علاش؟ باش كتسلم من السمو عليه وكتلقى راسك خدام لراسك وغادي في المسار. كنتي مزوج وكذا راك déjà انت داخل، فهمتي؟ انت راك عارف راسك كيفاش ماشي راه نقول لك انا كي غدير زواجك، حيت الزواج اصلا دخلتي انت دخلتي، الله يفك سربيسك على خير، فهمتي؟ لا هذا ما كان. تحياتي، الله يعاونكم، الله يسهل عليكم، peace يا man.